انت عارف ان في راجل قدم مراته قربان للجن؟ تفتكر في بشر ممكن يبيعوا عيلتهم عشان صل على النبي واعمل لايك وتعال احكي لك. في قرية هادية بالفيوم حصلت أبشع جريمة طقوس شيطانية. زوج قدم مراته قربان للجن في الفيوم. دينا مصطفى بنت عندها 28 سنة عايشة في قرية دفنو بالفيوم. حياتها كلها تعب مع جوزها محمد، واحد فشل في شغله وغرق في المخدرات. كانت ساكتة ومستحملة عشان ولادها ال3. الكبير عنده 6 سنين والوسط 3، والصغيرة رضيعة لسه ما كملتش 4 شهور. بس جوزها موقفش عند الإدمان ده، صدق دجال قال له في كنز تحت البيت واللي حرسه الجن. ومن ساعتها وهو بيحفر في الأرض مولع شمعة سودا وبيردد كلام غريب. 6 شهور وهو كده. الجيران سمعوا أصوات الحفر بالليل، شافوا التراب بيتشال، بس محدش اتخيل انه هيعمل كده لحد ما الدجال قاله الكنز مش هيظهر الا بدم قربان، يا من ولادك يا من مراتك. وهنا محمد فقد عقله. ليلة 8 مارس 2023 نادى على مراته تنزل له القبر. دينا لقت حفرة غرقانة مية وريحتها تخنق، وهو واقف بخنجر في ايده. قال لها الكلمة اللي هتفضل راسخة في دماغ اي حد يسمعها: القبر مش هيتفتح الا بدم، يا من العيال يا منك. ومسك الرضيعة وحاول يرميها جوه الحفرة يذبحها كقربان، لكن دينا صرخت بكل قوتها: سيب بنتي وخدني أنا. فعلا ساب الطفلة، لكنه انهال عليها بالضرب، وبعدها غرس فيها الخنجر أكتر من 25 طعنة في ظهرها وبطنها ورقبتها. جثة مشوهة، جسد كله كدمات، وولاد صغار قاعدين في ركن الغرفة بيعيطوا، أكبرهم بيحضن أخته الرضيعة وهو مرعوب. لما ام محمد دخلت الصبح حاولت تغطي الجريمة وقالت وقعت عليها لوح ازاز، بس الحقيقة اتكشفت: خنجر ملطخ بالدم، شمع اسود، وادوات حفر، وكل حاجة بتقول انها كانت جريمة طقوس شيطانية. بعد يومين اتقبض على محمد عند مراته الاولى في اكتوبر، ومن غير اي ندم قال قدام النيابة: الجن هو اللي امرني، والحقيقة لا كنوز ظهرت ولا احلام اتحققت، بس في بيت اتقفل على صرخات اطفال وام ماتت دفاعا عنه.